الآن أحد صقور الخامسة، وأيضا هو أحد أعضاء مجلس الذي نفتخر فيه، مجلس فبراير 2012، الدكتور خالد الشخير. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أتقدم بالشكر للأخوات الفاضلات على إقامة هذه الفعالية. وهذه الفعالية يا أخوان ويا أخوات، أنا حسب معلوماتي إنها أول فعالية تقوم بتنظيمها الأخوات ندوة في ساحة عامة، وهذا يعتبر تغير نوعي وإيجابي يسجل ويحسب لدور المرأة في العمل السياسي. أي حراك في أي دولة في العالم لا ينجح هذا الحراك إلا إذا اشتمل على جميع مكونات المجتمع، وبالتالي مشاركة المرأة في الحراك، والمرأة عنصر مهم جدا ومكون أساسي من مكونات المجتمع. لذلك سوف يذكر التاريخ في المستقبل أن الثورات العربية السلمية التي نجحت كان بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل إدخال عنصر جديد في هذا الحراك وهو العنصر النسائي. الأمثلة كثيرة على دور المرأة في العمل السياسي، وأذكر منها توكل اليمنية التي حازت على جائزة نوبل للسلام. هذه المرأة كانت شجاعة في طرحها. هذه المرأة تبنت مع إخوانها الشباب في اليمن الإصلاحات الدستورية. توكل كرمان حصلت على جائزة نوبل للسلام، وهذا عنصر جديد في الحراك الشعبي في الوطن العربي. وأنا في هذا المقام أستذكر شهيدات الكويت التي كتبنا أسماءهم بأحرف من نور، ولا زلنا نذكرهن ونذكر تضحياتهن. أذكر منهن على سبيل المثال لا على سبيل الحصر أسرار القبندي، وسناء الفودري، ووفاء العامر، وربيع الهطلاني، ونوير المطيري أصغر شهيدة، وأنعام العيدان، وشيماء أبو حمد، وسعاد الحسن، وسميرة معرفي. هذه الأسماء كتبت بأحرف من نور في تاريخ الكويت، وأنا أستذكر هذه الأسماء، أستذكر أبيات المتنبي عندما قال: ولو كان النساء كمن فقدنا لفضلت النساء على الرجال، وما التذكير لاسم الشمس عيب، وما التأنيث لاسم الشمس عيب، ولا التذكير فخر للهلال. كذلك استذكر الدور الوطني اللي قاعد تقوم به جميع الأخوات سواء الموجودات الآن أو غير موجودات، لم يغبن عن الحراك، شاركا في الاعتصامات، وشاركا في الندوات، وشاركا في المسيرات، ولم ترهبهن السلطة بالملاحقات السياسية اللي قاعد يتعرضون لها، وأثبتوا أن المرأة الكويتية كفيلة بأن تدافع عن الدستور، ولا تستطيع السلطة إرهاب المرأة الكويتية. وشفنا صلابة المرأة الكويتية، والأسماء كثيرة، أنا ما ودي أذكر اسم وأنسى اسم، لكن الأسماء في قائمة طويلة من الأخوات البارزات في الحراك الشعبي في الكويت. ودليل
إن المرأة لها دور كبير في الحراك الشعبي. الكل أجمع أنه يجب أن يكون للمرأة مقعد في ائتلاف المعارضة للدور المهم اللي تلعب المرأة في الحراك الشعبي والحراك السياسي في الكويت. لذلك نحن مجتمعون لأجل الوطن، رجالا ونساء، لأجل الوطن اجتمعنا. وعنوان ندوتنا اليوم من أجل الوطن. وحنا نقول لأجل الوطن لن نقبل بالحكم الفردي، ولأجل الوطن لن نقبل بدولة الأفراد، ولأجل الوطن لن نقبل بدولة المشيخة، ولأجل الوطن لن نقبل بالانقضاض على الدستور، ولأجل الوطن مطالبنا واضحة وسوف تتحقق بإذن الله: الإمارة الدستورية والحكومة المنتخبة. هذا اليوم ما هو شعار فقط نحمله ونقوله في الندوات، هذا حقيقة انغرست في قلوب كل الكويتيين. إن اليوم وصلنا حتى نخرج من هذه المعضلة يجب أن تتحقق الحكومة المنتخبة. وأنا أقول للسلطة: اقرأوا تاريخ الكويت السياسي جيد، اقرأوا تاريخ الكويت عدل من بداية 21 في مطالبات المجلس التأسيسي أو مجلس الاستشاري الأول فصل خزينة الدولة عن خزينة رئيس الدولة، مرورا في مطالبات 38 إيجاد برلمان وديمقراطية، مرورا في الحراك اللي كان في 76 و86 للمطالبة بإعادة الحياة البرلمانية، و92 المطالبة بفصل ولاية العهد عن رئاسة مجلس الوزراء، وفي 2005 في نبيها 5 وتعديل الدوائر، وفي 2011 أو في 2008 المطالبة بمحاسبة رئيس الوزراء، وفي 2011 المطالبة بعزل رئيس الوزراء. كل المطالب السابقة تحققت بإرادة الأمة. لذلك المطلب المنطقي اللي راح يتحقق بإذن الله الحكومة المنتخبة. ولذلك نحن مستمرين في حراكنا ولن نمل ولا نكل حتى يتحقق هذا المطلب. في الختام أسأل الله أن يحفظ الكويت وشعبها من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.